اعطال الناس كلها. الساعه 7 تبقى متاحه وقانون البلد تقفل. يلا يا جماعه اللي نازل يا جماعه بسرعه الله يكرمكم. يلا يا اساتذه. يلا يا اساتذه يلا يا اساتذه يا اساتذه اطلع معانا من ورا خلاص يا خالد يا خالد خالد منتصر يا جماعه خلاص اي حد معاه ورا يطلع يوزعها بره خلوا ميسي يخش يا باشا اطلع بره اطلع بره الوزع الورا يطلع بره سامع ده فين اللي بيوزع على مرتضى منصور ورا يطلع بره مرتضى منصور ورا اتفضل يطلع بره يا ابني اطلع بره يحيى تعالى انت يا ناس ورا خلنا تحت اطلع بره خلنا تخش احنا مع الراجل ده كل اللي دخل المقر ده يا جماعة اللي توزع ورق يطلع بره الناس الأستاذ اللي عند أنت يا أستاذ اللي رفع يفضل خالد لطيف اطلع بره الناس هو لك اطلع بره الناس يا باشا اطلع بره الناس يوزع ورق يتفضل يطلع حتى اللي بيوزع لقايمتي اطلع بره الناس وياخد منه 100 جنيه يجيب نص فول احمر هيجيب له تسامح الله يجيب له تسامح راح فين راح فين ياخد 100 جنيه معلش انا حتى معلش انا اسف اسف يلا طريق اتفضل يا جماعه اللحمه لا ما فيش خلاص يلا يا استاذه بقى 5 دقايق يلا يا استاذه اتفضلوا 25 96 95 6 لا بيروح يمسك بعد ما خلص بتصرف معلش اي موضوع ان شاء الله ربنا ييسر اتفضلوا يا جماعه خش يا مدري اتفضل ازاي يا رجاله جاي ورا شويه بعد اذنكم يلا يا استاذه استاذه بعد اذنك استاذه الناحيه الثانيه معلش الناحيه الثانيه بعد اذنك الناحيه الثانيه بعد اذنك هتعطل الدنيا كده